Alors, salam alaikum, الدراري البنات صافا tout va bien كلشي مزيان j'espère que نتوما على خير وبخير et on va continuer les TP ديالنا ان شاء الله. دابا درنا البروميير بارتي نتاع افتر افكت، دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي جينيرالمون. اوكي اون فوا هنايا افتر افكت لا دوزيام بارتي سي سامبل، يعني شفنا لي باز الاولين، شفنا الحركه يعني كومون فيغ ان موفمون تاع بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي، اي اوسي شفنا واحد المانيبيولاسيون ديال التكست. دونك اليوم شنو غادي نحاولوا نديرو؟ غادي نعاودوا نديرو ان دوزيام يعني تيشبهوا لدوك الاولين مي دون اوتر فاسون، باش نحاولوا نبراتيكيو عاوتاني شي شويه نطلقوا يدينا. جيسبر كو كلشي كيبراتيكي باسكو راه كنشوف كيلكو كيصيفطوا ليا، مي كيلكو زوتر ما عرفتش علاش حابسين. اي ان شاء الله فاش غادي يدوز هادشي on va passer un par un نعرفوا c'est quoi le problème. Ça marche. Donc une fois غادي نبداو دابا on fait un clic droit ici بحال ديما nouvelle composition et غادي نخليو لي ريغلاج اللي درنا لا ديرنيير فوا. يعني هنايا on choisit 720-25 يعني HD 720 25 images par seconde. غادي نسميوها انا TP2 After Effects باش نعقل عليها. et image par seconde راه هي هذيك، لا ريزوليسيون كتبقى فول، لا ديوراسيون كيما قلنا لا ديرنيير فوا غادي نخليو فيها 10 سكوند كوم سا نعرفوا اشنو كنديروا. اي باك جراوند نوار. اوكي تري بيان. دونك اون فوا تكريات لينا لا سيكونس ديالنا غادي نديرو ان تي بي تري سامبل نكملوا على دوك المربعات والدائرات اللي درنا ديرنيير فوا. مي اللي خصكم ديروا في راسكم انه الا عرفنا نحركوا دائره او مربع سي لا ميم شوز بحال الا عرفنا نحركوا ان لوغو او نيمبورت كوا. يعني حنا كنخدموا على مربع ولا دائره، ولكن راه يمكن لكم ديروا لي ميم شوز الا مشيتو خديتو اي حاجه جون ان لوغو ولا شنو سميتو ولا تصويره ولا حتى فيديو، راه صافي لا ميم شوز. يعني الا حطيتها هنايا و جو بو فير سو كو جو فو افيك سا بحال شي مربع، يعني نفس لي زوبسيون عندنا هنا نفس كلشي. سا مارش. دونك ديكو انا هاد المره غادي نخدم ماشي على هاد اللوغو هذا، جو في لو سوبريمي، مي غادي نكمل في الدائره ديالنا وفي المربعات. دونك جو ريست كليكي ايسي باش كناخد اون اليبس افيك شيفت، يعني ديما لا سوري هي الاولى عاد شيفت، وكنجبد نرسم اون اليبس تكون دائريه يعني تكون صحيحه ابوبري. نشوف لا طاي ابوبري هاد لا طاي هادي سا مو بلي بيان. دونك ابوبري هاد لا طاي كيما قلت لكم ديما لي زوبسيون اللي تحلوا دابا سا نوز انتريس با غادي نرجعوا لهم من بعد. دونك اون لي فيرم هاد المثلث الصغيور اللي هنا كوم سا ما يبانش هادشي. لا كولور الابيض ما بغيتهاش، دونك جو شونج لا كولور من هنا سي جو فو. انا غادي ندير غير شي شويه كري باش ما يضرناش في عينينا لا كولور. تري بيان على حساب لي زيكرون كل واحد. اي جو كومونس. اون فوا درت هادشي واخا تكون ديما نبقاو نرجعوا لوتي سيليكسيون، واخا تكون هادي هاربه لكم شويه اليمين ولا اليسار، راه يمكن لكم تالينيوها. الا جيتو للفونيتر وقلبتو على هاد لا فونيتر ديال اليني، ها هي اليني، انا ديجا عندي هنايا اوفير. دونك اليني غادي ندير هاد الوسطانيه هادي اوريزونتال على اليمين، اوريزونتال الوسط، اوريزونتال على اليسار. انا ها انت هادي الوسط، هادي على اليمين، هادي على اليسار. انا ندير الوسط. نفس الحاجه بالنسبه للوسط الفوق ولا لتحت. دونك ندير الوسط كوم سا غادي تسونطرا هاد لو سيركل ديالنا. ثاني حاجه نتاكد بان لو بوين دونكراج غادي يكون في السونتر. دونك ديما كيما قلت لكم كنكليكي على لو بوين دونكراج ديالي من هنا، ان سول كليك، كنبقى مورك على كونترول دوبل كليك على لوتي دو بوين دونكراج. فوالا النقيطه لاحظتوها بان ولات في السونتر. دابا ما ننساش نرجع لوتي دو سيليكسيون. نسيت ما اكتيفيتو هاد الحاجه، غادي ناكتيفيها رابيدمون هادي. تري بيان كوم سا يبقى يبان لكم لي راكورسي الا كليكيت على شي حاجه. اكسيل. تري بيان. دونك نو فيت با سا. اون فوا وصلنا لهنا عندنا هاد الدائره الوسط، غادي نرجع لوتي سيليكسيون ديالي. اي دابا غادي نبدا لانيماسيون. الا عقلتو كنت كتبتهم لكم لا ديرنيير فوا اللي هي بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي. كل وحده ماشي كتبتهم لكم مي بلوتو قلتهم لكم، كل وحده عندها لو راكورسي ديالها. غادي نبركو دابا حنا بوغ ايشيل اللي هي اس. فوالا عندي ايشيل، وغادي نجي انيمي دابا من 0 سكوند. نوقف في 0 سكوند وناكتيفي ايشيل وندير فيها هنا 0%، يعني ان سول كليك 0 اونتري. فوالا 0% ايشيل، يعني ما كيبان والو في البدو لان لا طاي صغيره. ونمشي بحال دابا حتى ل 1 سكوند ونجي لهنا ما نكتبش 100%، نجر عيني ميزاني انا اللي من نشوف القياس اللي يعجبني. بحال دابا انا جو سي با جو بحال هكا انا عجبتني 110% مزيانه. سا مارش. يمكن لكم ديروا بحالي الا بغيتو. فوالا دونك لانيماسيون ديالي هي هادي اسباس اي كتخدم هكا. دونك سي كوا لو بوت من هاد لانيماسيون هادي؟ لو بوت هو اننا غادي نديروه دابا. لو بوت هو انني غادي نكليكي على هاد الشيب لاير هذا بلوتو لو كالك ديالي، و راكورسي عقلوا عليه راه ديجا استعملناه في الحصه اللي فات، كونترول دي. اون فوا كديروا كونترول دي كيتدوبليكا، ولا عندنا شيب 1 شيب 2 شتو
فورم 1 فورم 2. هاد فورم 2 باش يبانوا لي حتى هي هاد النقاط ديال اس ديالها نبرك حتى هي على اس. جو سيليكسيون كالك، جو كليك سور اس باش يبانوا لي النقاط. دونك شنو هو الغرض ديالي؟ هو تبدا الاولى من صفر والثانيه موراها بشويه. مارش يعني غادي نشد من هاد السمطه الزرقاء وغادي نديكالي شي شويه هكا اليمين. جو سي تلاحظوا منين كنجرب بحال شي درجات هما دي فريم هادوك. تاك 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 تاك. غنزيد بحال دابا انا ندير 6 ديال الدرجات. شفتوا 6 ديال الدرجات سي بيان بور موا جو كخوا. غادي نجي لهنا ما تيبان والو، علاش؟ هو كيبان لكم الكونتور ولكن ما كيبان والو حيت بجوجهم في نفس اللون. دونك غنسيليكسيوني هذا الكالك الفوقاني ونبدل ليه اللون من هنا. انا غادي نحاول ندير ان ديغرادي دو كولور، سيتادير غادي نبدا بشي حاجه مفتوحه، يعني مور الابيض غادي ندير اورانج هكا شويه فاتح. مارش اوكي. نعاود ندوبليكي، كليكي على شيب لاير، كونترول دي اس باش يبانوا النقاط، ونديكالي عاوتاني ب6 درجات. 1 2 3 4 5 6 باش يكون داكشي اوموجين بحال الدروج. اي عاوتاني هذا ندير له كولور غادي وكيتغلق. Ça marche donc à l'animation ديالنا كي دايره تاك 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 تاك. سي بيان. غادي نكمل دايره بحال شي بيضه. جو كونتينيو. غنكليكي على هادي كونترول دي عاوتاني اس ونديكالي ب6 درجات. 2 3 4 5 6. تري بيان. ونزل كولور بلو فونسي اون فا دير. يمكن لكم ديروا لي كولور اللي بغيتو، انا دابا كنعطيكم فكره. تري بيان. تاك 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 تاك. غنزيد وحده كونترول دي اس نديكالي ب6 درجات. فوالا. او نازل شي لون اخر بلو فونسي، درت 7 ديال الدرجات. غادي نقص وحده. فوالا اكسلون. اي نزيد الاخرى كونترول دي او ابي اس بلوتو اي نديكالي 6 درجات. اي نزل لا كولور فينال اللي بغيت انا نخرج فيها اللي هي ان orange on va dire foncé. Très bien. Donc d'abord l'animation de 0 secondes, si je fais espace, elle va faire ça. Tac, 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 tac. Et c'est bien. Ok. غادي نجي لهاد اخر نقطه. شفتوا هاد النقطه الاخرى؟ الا بغيتو الكورسور ديالكم يتبلاصا اوتوماتيكمون فوق اخر نقطه، الا كنتو كتحركوا وبقيتو مركين على شيفت، لاحظتوا ملي نقرب بوحدو غادي يلصق. طاك. شفتوا افيك شيفت كيلصق. الا بغينا نموديفيو شي نقطه افيك شيفت، الا ما كناش دايرين شيفت كنتحركوا كي بغينا. درنا شيفت كيبدا يلصق من نقطه لنقطه. غنوقف انا في اخر نقطه. هاد النقطه الاخرى ما بغيتهاش تخرج غير قد هكا، بغيتها غادي نكبرها من هنا، بغيتها تكبر حتى تغطي على ليكرون كلها. وما بغيتهاش تكون هنا، بغيتها حتى ل 3 سكوند عاد يطرا داكشي باش طرا ليماسيون ديالي بحال هكا. فوالا. شو دونك هادي اون انيماسيون سامبل اللي باش نترينيو فيها ونولفوا داك الكونسيبت نتاع دوبليكي. نعاودو نجبدو الميم اوبسيون ونديكاليو الوقت ديالنا لان غادي تنفعنا بزاف من بعد في لو طرافاي ديالنا. دونك هاد لو تي بي سالا جو اسيي دو فير فيت باش ما تكونش الفيديو طويله، سينون كتاخذ الوقت في لابلود سور انترنت. دونك جو في با فير كونترول اس، مي نتوما الا بغيتو ديروا كونترول اس سجلوا التي بي ديالكم. انا تو سامبلومون انا عاود غير ندير اون نوفيل كومبوزيسيون باش نحتفظ بهم بجوج. غنسميها تي بي 2 ولا بليتو تي بي 2/2 يعني رقم جوج. تري بيان. دونك الا لاحظتوا ولا عندي جوج لي كومبوزيسيون، يمكن لي نشوف الاولى هنا والثانيه هنا نخدم في خاطري. دونك الثانيه غادي نعاودو نفس لو كونسيبت. هاد المره غادي نخدمو بلا روتاسيون باش تزيدو تفهموه. سيتادير غادي نديزومي بحال هكا باش ديزوميو كنبقاو مركين على الت وندورو ديك الرويضه الوسطانيه ديال لا سوري باش كنزوميو ونديزوميو. سينون اللي ما عندوش ديك الوسطانيه ديال لا سوري غيبقى من هنا يخدم بهادي يعزل واش 30% واش 50% واش نيمبورط كوا. سا مارش. انا نخلي 50% بور لانستون. تري بيان. باش كنحركو ليسباس دو طرافاي كنبقاو موركين على اسباس وكنجرو بحال هكا باش نحركو ليسباس دو طرافاي ديالنا. الا مشينا تلفنا وصغار لينا هادشي وبحال دابا هرب هكا اليمين او اليسار وما بقيناش عرفنا، نكليكيو على هادي ونعاودو نعزلو لا طاي اللي بغينا باش تبان. الا عزلناها وما بانش عرف بان داكشي راه غير هارب اليمين ولا اليسار. يلسيفي باش ديرو فيت ولا اجوستي كيرجع كلشي سونتر، عاد مورها تعزلو الزوم اللي بغيتو. تري بيان. غادي نهز لوتي كاري كنبقى مرك على الدائره باش يخرج الكاري ونرسم واحد الكاري يكون شي شويه كبير هكا. سما غادي نزيد نديزومي انا شويه باش نخدم اليز. جو فيرم هاد لي زوبسيون كيما كنقولوا ديما. جو برون لوتي ديال البوان دونكراج اي غادي نحطو بيدي تنجري بلا سوري ما كندير لا شيفت لا الت لا حتى شي حاجه، غنحطو ابوبري هنايا. سا مارش.
et غادي ندير une animation à la rotation. يعني je clique, je fais R pour rotation. Donc في 0 secondes غنرجع بعدا l'outil de sélection, نactiver rotation. في 0 secondes اوبس فاش رجعت لهذا مشى البوان دونكراج. دونك غادي نعاود نصلحو دابا نيت قبل ما ندير l'animation. outil بوان دونكراج, نرد هذا لهنا ونرجع l'outil sélection. دونك في 0 secondes انا في 0 secondes شعلت المكانه ديالي الا كانت طافيه شعلوها وغادي نجي من هادي ماشي من هادي, من هادي ونرد شي شويه اللور, كنبقى مكليكي ونرد اللور. غادي نقول لها تكون هكا وفي 1 سكوند بحال دابا غادي نقول لها تكون وصلت هكا وغطات على ليكرون كلها. تري بيان. ونعزل لا كولور اللي عجبتني. بحال دابا انا غادي نبدا هاد المره بان كولور فونسي. ça marche. نقولوا بحال دابا هكا فيولي فونسي ولا روز فونسي. ça marche. دونك عندي لانيماسيون ديالي بحال هكا اسباس تاك بحال اون ترانزيسيون نصاوبو نفس الكونسيبت اللي درنا قبيله. كنكليكيو على هذا كونترول دي بور دوبليكي. هاد المره ماشي اس, غادي نديرو ار باش نجبدو الروتاسيون. غادي نديكاليو واحد 5 ولا 6 ديال الدرجات, نقدروا نشوفوا حتى بعينينا هنا القياس اللي عجبنا. اي نعزل كولور بلو كلير هاد المره انا حيت تنبقى غادي من الفونسي للكلير. غتعطيني بحال هكا شفتوها. غادي نزيد نديكالي اكثر حيت بغيتها الصراحه تكون مديكاليه مزيان. فوالا تري بيان. يلا كليكي على هاد الكالك كونترول دي ار باش نشوف لا روتاسيون, نديكالي بنفس القياس ونعاود ندير اون اوتر كولور. انا نبقى غادي وكنفتح بحال هكا ونشوف. سوبر لاحظتوها. دونك سي بيان لانيماسيون ديالي هي موجوده. يمكن لكم ديروا 4 او 5 او 6 مي جو كخوا بون ترانزيسيون بحال هكا لينيير بركه غير 3 كتبان زوينه. دونك هذا لو دوزيام تي بي ديالكم. دونك لو ترويزيام تي بي اي لو ديرنيي اللي غادي نخدموا عليه كليك دروا نوفيل كومبوزيسيون. ça marche. دونك نخلي 10 secondes نخلي لي ميم ريغلاج, غير غادي نسمي عاوتاني تي بي 2 سلاش نيميرو 3. اوكي غادي نزومي سونطري et je vais commencer le travail ديالي. دونك هنايا qu'est-ce que je vais faire? On va essayer de créer une synthé. La synthé هي هذيك اللي كتخرج فيها السميه ديال السيد ولا السيده اللي كتكون كتهضر في الاخبار او في شي برنامج او في شي دوكيومونتير او نيمبورت كوا كتخرج تحت منه. غادي نديروها لو بلو سامبل بوسيبل غير بور براتيكي. اول حاجه باش نديروا السانتي هي خاصنا ناكتيفيو هذا باش نخدموا على لي مارج دو سيكوريتي. تيتر اكسيون سيف باش نخدموا على لي مارج دو سيكوريتي. هنايا عمر ما كنديروا شي اوبسيون مهمه, كنديروا غير اللون او لاغير بلان. مي هنايا كنبداو لي زوبسيون المهمين ديالنا. هاد الخطوطه هاد ما بين هذا وهذا هي البلاصه ديال لي سو تيتراج. ça marche. اي هاد لي كوان هي البلاصه ديال لي لوغو اي لي سانتي. هنا لي سانتي على اليمين او على اليسار. انا ندير سانتي على اليسار وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير نخدمها. دونك غادي نزومي غادي نازل هنا انا بور لانستون فيت تري بيان باش يولي كلشي بحال هكا. غنمشي نجيب ان لوغو عجبني انا نخدمو في لاسانتي ديالي. فوالا هاد اللوغو هذا غنحطو ايسي. بالنسبه لي ما قدرش يجر لو لوغو ويحطو هنا, يدير غير كليك دروا امبورتي فايل ولا فيشي وغادي يقلب عليه في البيسي ديالو. ça marche. دونك انا غادي نبدا بهذا لو لوغو هذا, غادي نهزو بحال هكا نحطو هنا, غادي نصغروه كنكليكي من الجنب كنبقى مرك على شيفت باش يصغر اوموجين يعني بنفس القياس. غادي نحاول نحطو في البلاصه اللي بغيت. دونك بحال دابا لو لوغو ما غاديش نحطو هنا, واذا كان غير لوغو ما غاديش نحطو هنا. ديما فوسط لي مارج دو سيكوريتي. شفتوهم هاد الثانيين ما بين الثانيه وهادي ديما فوسط لي مارج. عمر ما كنفوتوهم. علاش؟ لان كاينين دي زيكرون اللي كياكلو كما قلنا من لا كاليتي ديال ليكرون. يعني كاينين دي زيكرون شينوا, كاينين المهم دي مارج دو سيكوريتي حتى بالنسبه للعين ديالنا مرتاحه باش تقرا مرتاحه. عمر ما تحط لها شي حاجه هكا في الشوكه, سي موش. دونك انا غادي نحط ايسي. فوالا تري بيان. جو كليك سور لو فيد. غادي ندير ليها البلاصه اللي كتكتب فيها السميه والكنيه وداكشي. غادي نحاول ناخذ هاد المره كما قلنا غير ان تروك سامبل. غادي ناخذ غير مربع. غادي نحاول نتخاصي اون فادير من هنا البلاصه ديال السميه بحال هكا. غادي نوصلها حتى لهنا اون فادير. نصغرها شويه سي بيان. غنبدلها الكولور باش تمشي تماشى مع هذا. غادي نحاول نقدر ناخذ هاد لا بيبيت باش نسرق لا كولور. دونك بيبيت ونسرق لا كولور ديال هاد الاحمر هذا ماشي الكحل بليتو هاد الابيض. تري بيان شفتوها. اي غادي ننزل هاد الكالك تحت من اللوغو ديالي باش يبان خارج من تحت منه. شفتوه. دونك الي بيان هنايا. غنحاول نبلاصيه في البلاصه اللي بغيت جونغ ايسي. نجيبوه شوكه. فوالا سي بيان. دونك انا عجبني هنا. غنزومي
خارج واحد شويه، نقدر نكليكي عليه ونخدم بلي فلاش د الكلافي ديالي تحت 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 تحت, تحت. اسهم فوالا انا سنتريتو مزيان، انا عجبني بحال هكا. دونك ما ننساش نصاوب له لو بوين دونكراج ديالو. دونك لوتي دو سيليكسيون جو كليك سور سا نشوف البوين دونكراج، لاحظتوه فين هرب، جو ريست كليكي سور كونترول دوبل كليك على لوتي بوين دونكراج كيمشي بوحدو السونتر. دونك غنسدد لي زوبسيون باسكو سا نو ديرونج بور لانستون، غنبرك على هاد الشيب لاير وندير لها كونترول دي باش ندوبليكيها. دونك تدوبليكات نرجع لوتي دو سيليكسيون وغادي ننزل بحال هكا لتحت وندير ديك البلاصه ديال لاطاش ديال السيد شنو كيدير. دونك نصغرها بحال هكا ونحاول نصغرها بحال هكا ونقول انا بان عجبتني ici او ici. نو سا مي بلي با كوم سا، نشوف شي طريقه احسن، نحاول نديرها حنايا اون فا دير ici ça marche. انا عجبتني بحال هكا اون سانتي تو سكي دو بلو سامبل، يعني غير باش نعطيكم فكره يمكن لكم نتوما تفننوا فيها، او بالنسبه للناس اللي كيعرفوا يخدموا شي شويه في فوتوشوب. دونك اسيي دو كري ان تروك ميور ça marche. مي غادي نديرو دوطخ تي بي اللي غادي نحاولوا نصاوبوا فيهم دي سانتي اللي غنخدم معكم من فوتوشوب حتى لهنا. بوتيتر بيان ميم لو بروشان تي بي غادي يكون عندنا من فوتوشوب حتى حتى الافتر افكت ça marche. دونك غادي نبداو بهادي بعدا ça marche. هنايا انا معجبنيش هاد الكولور، غادي ندير شي كولور غير بوغ بيمونتي ان بتي بو لي شوز. دونك ندير المهم نتوما راه ولفتو دابا لورانج المهم فوالا فوالا سا مو بلي هاد لورانج. اون فوا تاكدت مني ان لا سانتي ديالي عجبتني جو بو اونلفي هادو باش نشوف تري بيان. دونك هاد لا سانتي عجبتني، مي قبل ما نبدا لانيماسيون ديالي غادي نكتب فيها المعلومات اللي باغي. دونك كنكليكي في الخوا، ما نبقاش مكليكي على واحد من هادو، كليكي في الخوا نهز لوتي تكست نكليكي هنا اي جيكري يو اتون. غادي نعطيكم القانون ديال لا سانتي نصغر هنايا. دونك ايغريك ماجيسكول يو ساف والكنيه كلها ماجيسكول ال بوجديني فوالا سي كوم سا. الا بغينا نحترموا واحد الاسم كيفاش خصنا نكتبوه تري بيان. المهم بحال هذا اللي عجباتو يكتب سميتو، اللي ما عجباتو سميتو يكتب سميتي فوالا. اي جو في فير لو نوار باسكو لو نوار كيتقرا مزيان فوق من هذا. بيان سور ماشي ضروري ديروه هكا كبير او صغير، كل واحد يدير القياس اللي يعجبو. انا جيم بيان لي شوز اللي كتكون كتقرا وكتبان بيان ديزاين مع هادشي. دونك بحال هكا سي بيان بور موا سا مارش. التكست ديالنا كنكليكيو عليه، سوا كنشدوه من الجنب وكنديرو شيفت باش نكبروه ونصغروه، سوا من هذا الرقم هذا ديال اللي كاين في كاركتير بحال اللي قلت لكم في التي بي الاول. دونك كنصغر كنكبر كونترول زد اكسلون. غادي نشد التكست كنكليكي عليه من هنا ندير كونترول دي باش يتدوبليكا، ننزلو ندير عليه دوبل كليك، غادي نردو هاد المره بالابيض اوكي، وغادي نكتب فيه فورماتور. جو سيليكسيون لو تو، نصغر لا طاي ديالها، نرجع لوتي دو سيليكسيون وغادي نبلاصيها ici تري بيان. دونك دابا درنا لا سانتي ديالنا، غادي نحاولوا انيميوها ça marche. غنحاولوا انيميوها هاد لا سانتي بيان سور من بعد غادي نوريكم كيفاش كنديروا اننا الا صاوبناها هنا في افتر افكت بالانيماسيون بكلشي كيمكن لينا نهزوها ونحطوها في بريمير برو ونبقاو نموديفيو لو نون الا بغينا ولا اي حاجه بالانيماسيون ديالها ça marche. دونك غادي نبدا. اول حاجه الانيماسيون انا غادي نبغي نديرها هي هاد الرويضه، يعني هاد لو لوغو. غادي نبدا من 1 سكوند ديما كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا 0 سكوند 1 سكوند كنخلي واحد شويه ديال الروبو، شويه ديال الروبو كوم سا ما كنكثروش منين كنديروا اسباس كيبقى لينا حنا لي مونتور الوقت فين نقطعوا او فين نقصوا او فين نديروا الفوندو ديالنا او نيمبورط كوا. عمر ما نبداو لانيماسيون بحال هكا مهمه من صفر ثانيه تمام. غادي نبدا من 1 سكوند. انا غادي نبدا بشيب لوغو. فين هو اللوغو؟ هو هذا، غنكليكي عليه. بغيت اسيدي هذا اللوغو غادي انيميه بار روتاسيون و بوزيسيون اوسي. الا بغينا نزيدو بوزيسيون كنديرو شيفت بي بحال اللي قلت لكم في تي بي الاول ça marche. الا بغيت نزيد دونك بوزيسيون اي روتاسيون كنأكتيفيهم بجوج. وهاد لا تكنيك انا عزيزه عليا ديما كنأكتيفي حتى البلاصه فين خاصها توصل، يعني كنأكتيفي في البدو. هانتوما شوفوا كنأكتيفي في البدو وغادي نمشي بحال دابا حتى ل 2 سكوند وكنعاود نأكتيفي ماشي من المكانات غير من هاد النقط. كنقول له غير عقل على راسك في هاد البلاصه، يعني دابا هو هنا عاقل على راسو في هاد البلاصه وحتى هنا عاقل على راسو في هاد البلاصه. علاش؟ غير باش نربح الوقت. دابا هاد البلاصه موجوده، غادي نعاود نرجع لهاد الاولين بشيفت ودابا نموديفيهم. غادي نقول ليها تكون خارجه لهاد الشيء
دونك دابا قلنا لها في البدو تكون خارجه لهاد الجهه وما كاين والو في الغوطاسيون، ومنين تدخل ها هي دخلت لهاد الجهه والغوطاسيون تكون فيها 1 اكس اونطري. شو هاد واحد، دونك درنا لها في البدو تكون على برا ودخل. دونك انا درت لها غير واحد لا روتاسيون سامبل اسباس تاك، لاحظتوا تري بيان. نقدر نجرب جوج اكس، غادي نوقف هاد جوج النقط اللي هنا ونجرب جوج اكس هاد المره، جوج اونطري ونشوف الدوره بغيتها تكون شويه خفيفه. سوبر، جوج اكس سي ميو، يعني جوج دورات كاملين على راسها. تري بيان. دونك بيان سور هادشي راه هضرت عليه في التي بي الاول، دونك اللي مازال تالف يرجع للتي بي الاول عافاك. اون فوا وصلات هادي لهنا في هاد البلاصه فين وصلات، بغيت انا تبدا لانيماسيون ديال هاد الخط هذا المربع الطويل اللي فيه السميه ديالي. ما غاديش انيمي السميه، مي المربع اللي فيه السميه هذا غادي انيميها سيدي. غادي نقول انا غير لا بوزيسيون بي، نخدموا اون انيماسيون تري سامبل وناكتيفي لو بوزيسيون في هاد اللحظه. نقول ليه بغيتو غنديروا نفس الطريقه اللي درنا قبيله، كان اكتيفيها هنا وكنمشي حتى لافان. بحال دابا انا بغيت غير نصف ثانيه ويدخل بالزربه، ونعاود ناكتيفيها من هنا عاد نرجع للنقطه الاولى ونموديفيها. بغيتها تكون هنا، يعني كان اكتيفيهم بجوج عاد كنرجع نموديفي الاولى كومسا كنبقى عاقل في البلاصه الثانيه على نفس البلاصه اللي رسمناها فيها. لاحظتوا دونك كتجي بحال هكا. دونك قريبه دخلت الاولى. اوكي دونك اون فوا دخلت الاولى بغيت الكتابه ديالي يوسف تبان. سا مارش، يوسف بغيتها تبان، يعني في هاد البلاصه هادي فاش دخلت نكليكي على يوسف وندير تي بور اوباسيتي. تي بور اوباسيتي غادي ناكتيفيها هادي اوباسيتي هانيه ندير فيها 0%، وباش ما تعطلش بزاف غير شويه قدامها جون حد هاد الثلاثه هادي غنردها 100%. سا مارش. دونك نرجع نشوف لانيماسيون ديالي، كتدخل ديك الرويضه كتجي هذيك وكتبان يوسف. تري بيان. اون فوا بانت يوسف هنايا فين بانت يوسف شفتوها، بغيت دابا هاد المربع الليموني هو اللي يخرج بشي طريقه. هاد المربع الليموني ندير له طريقه سهله تا هو. فين هو؟ هي هادي. جو كليك سور سا، نزيد نصعب شويه، غادي ندير اس بور، لا ماشي اس سمحوا لي، غادي ندير تي بور اوباسيتي، شيفت بي بور بوزيسيون. سا مارش. دونك غنأكتيفيهم بجوج لهداك المربع الليموني تاك تاك. الا بغيتو ما يتلفلكمش بقاو تبركوا على الكارك ديالكم، ديروا اونطري وسميوه كاري اورانج. تري بيان. دونك اكتيفيتهم بجوج وغادي نزيد شي شويه بحال هكا كما قلنا، واحد نصف ثانيه جوغ من 3 حتى 3 ونص، ونعاود ناكتيفيهم بجوج من هاد النقط باش يعقل على راسو في لو بوين فينال غادي يكون هنا، ونرجع لو بوين دو ديبي ديالو اللي هو هادو شفتوه، وغادي نقول له كون نازل غير شي شويه هنا وما كتبانش بلوباسيتي 0%، يعني باش يدير بحال هكا تاك تاك يطلع غير بشويه بحال هكا. شفتوا اكسلون. دابا هاد فورماتور غادي نكتبها في نفس الوقت مع هاد المربع الليموني، يعني في البدو هنايا في البدايه هذا هو المربع الليموني ياك عقلتوا عليه، باش الا بغيتو ما يتلف لكمش اوسي يمكن لكم تسميوه، ويمكن لكم اوسي تبدلوا له الكولور من هنا. انا بحال دابا غادي نعطيه جو سي با باش نعقل عليه، كاين شي اورانج هنا بيش فوالا باش نعقل عليه بان هذا هو الليموني. يمكن لينا نبدلوا الالوان من هنا غير باش يتنمروا لينا هادو ما بقاوش تالفين. تري بيان. دونك هذا هو المربع الليموني. في البدايه ديالو بغيت هاد فورماتور حتى هي تكون فيها بي بور بوزيسيون، شيفت تي بور اوباسيتي. سا مارش. ناكتيفيهم بجوج. سا مارش. و غادي نمشي حتى للاخر نفس النقاط الاخرين ونعاود ناكتيفيهم بجوج باش نقول له هذه هي البوين فينال ديالها. دابا نرجع لو بوين دو ديبي هنايا فاش كان هذاك المربع الليموني نازل لتحت وما كيبانش، حتى هاد الكتابه بغيتها تكون طالعه شي شويه للفوق وما كتبانش بلوباسيتي باش بجوجهم ينزلوا دقه واحده. دونك غادي نشوفوا دابا لانيماسيون فينال ديالنا اللي هي هذه اسباس. سوبر اكسلون. نتمنى يكون لو تي بي ساهل. حاولوا بيسكو عندكم لا فيديو تعاودوا تفرجوا فيه جوج او ثلاثه د المرات كومسا تولفوه. ميرسي ا فو، تهلاو في راسكم اي الا بلوتو او تي بي بروشين، ماشي على سيونس بروشين ان شاء الله على سيونس بروشين اوسي.